السلام ناس ديالي، شوشنا كاملين تكونوا بخير على خير. اليوم جيتكم فيديو جديد ونهار جديد، كلشي جديد. هذا الفيديو غيكون مختلف على كاع الفيديوهات كما كتشوفوا في العنوان، قصه وفاه ابي. نحكي لكم هذه القصه حيت بزاف ديال الميساجات، بزاف ديال الناس كيقولوا لينا علاش ما كتبينيش باباك معاك في الفيديو، حيت شافوا خويا وشافوا خواتاتي وشافوا ماما في كاع الفيديوهات، ولا كندير لهم دي بوب في انستغرام كنقول لهم ها هو خويا ها هو اختي ها هي كذا كذا. بزاف كيوصلوا ديال الميساجات، ناضا فين هو باباك، ناضا علاش ما كتوريش باباك، ناضا واش باباك مطلق مع ماماك، ناضا واش باباك متوفي. المهم بزاف ديال الناس جاوبتهم وبزاف ديال الناس ما قدرتش نجاوبهم. هاد الاسئله كيطرحوا عليا تقريبا شاك جور، شاك فيديو كنديرو مع ماما، شاك فيديو كنديرو مع خويا. المهم اي فيديو كنحطو ولا اي حاجه كنحطها نادا فين هو باباك، نادا. حاولت ندير لكم هاد لا فيديو باش يستوبيو هاد الميساجات حيت ما قدرتش نتحمل نفس لي كيسيون لي ستوري في انستغرام. كيبقاو لي نادا واش بصح باباك مات، نادا واش بصح باباك ميت، نادا واش انا غنكذب غنقول بابا ميت وهو ما ميتش. ما يمكنش، حتى شي واحد ما غيقدر يقولها اصلا. المهم انا ما بغيت حتى شي واحد يشفق عليا حيت انا الحمد لله قاده براسي وباقا عندي ماما قاده بيا، ويا ربي يخليها لي ويطول لي في عمرها. المهم نحاول ما نبكيش، نحكي لكم كيفاش مات بابا، نحاول باش نيفيتيو اي حاجه. المهم بالنسبه لاي واحد كيتفرج فيا وعنده انستغرام ديالي وكيسولني، بغيت اي واحد ييفيتي اي كيسيون على بابا، داكوغ. نحاول ما نبكيش، نحاول ما نبينش حدا الكاميرا انني ضعيفه. هادشي فاتلي 5 سنين قريب 6 سنين. واخا انا في عقلي كنقول انه هادشي طرا غير البارح، حيتاش حد الان باقي مازال ما متيقه انه بابا مات. عمرو تخيلت انه غنكمل حياتي بلا بابا. اي واحد كيعيش نفس الظروف ديالي غيكون كيحس بنفس لي سونتيمون اللي كنحس بهم انا. الحاجه الوحيده اللي ناقصاني هي حنانة بابا. لحد الان مازال ما متيقه، ولحد الان بزاف ديال الناس اللي ماتوا لهم والديهم ولا مات لهم اعز شخص قريب لهم كيستناو شي نهار يدخل مع الباب. بابا كنت عزيز عليه جدتي بزاف لواحد الدرجه ما تصوروهاش، اللي هي ماما كنت عزيز عليه بزاف بزاف بزاف. كنت اول وحده ملي كيدخل مع الباب كيسول فيها، لحقاش هو الوحيد اللي عاش معها كاع حياته بالنسبه لولادها الاخرين. واحد الوقيته اللي مرضات فيها جدتي وتوفات، بابا حسيت بيه، نقلبت بيه الدنيا. كنت اول مره غادي نشوف بابا كيبكي، واخا ديك الساعه كنت باقا صغيره ما كنتش فاهمه بزاف شنو هو الموت، شنو هي بنادم غيمشي عليك ما عمر غتزيد تشوفو. بعد ما توفات جداتي بابا هز لها الخاطر بزاف لواحد الدرجه كبيره، حتى هي كانت اول وحده عزيزه عليه. كنت ديما كنسمع ماما كتقول له عبد القادر هادشي راه الاعمار بيد الله، ربي بغى. دازت واحد المده كبيره بابا مرض فيها، ما كنتش واخده ديك الساعه الموضوع باهميه كبيره حيت كانت ديك الساعه باقا صغيره 12 عام ولا 11 عام. ما كنتش كنفكر انه بنادم الا مرض بزاف غيموت. كيما دابا كتشوفوا كنسمعوا الله يسر مات واحد غدا مات وحده غدا انتحر واحد غدا. المهم الموت ولات عاديه بالنسبه لي، انا عاديه حيت خسرت اعز شخص عندي في هاد الدنيا كامله. وسيرتو اننا عايشين في هاد البلاد ديال الحقره، غتمرض غتموت. بابا مرض، كان فوق ما كيمشي شي طبيب كيقول له عندك هادي، يمشي طبيب اخر كيقول له عندك هادي، كيمشي طبيب اخر كيقول له عندك هادي. ما عمر مشى عند شي طبيب وقال له عندك شي حاجه اللي هي عنده نيشان. عندي واحد عمتي اللي كنوجه لها تحيه في لا بلجيك، هي اللي زدت التحاليل ديالو صيفطناهم لها. عرفت شنو عنده، واخا هكاك كان داكشي روطار، واخا هكاك ما فقدناش الامل. بابا بقى كيتبع التريتمون ديال الطبيب. كنت كنجي من المدرسه كنسول على بابا كيقولوا لي مشى للطبيب، داوه للطبيب. المهم ما كنتش واخده داك الموضوع باهميه كبيره حيتاش ما كنتش دايره في بالي انه غادي يجي واحد النهار اللي بابا فيه غادي يموت. واحد النهار بابا تحسن فيه بزاف، قلت واخيرا الحمد لله بابا برا. داك النهار هضر معنا كاملين، اي واحد كان في الدار كان كيسولو كيقول له انا بخير الحمد لله. فرحنا كاملين، ضحكنا، رجعتنا الضحكه من جديد. كان هذاك اخر نهار فيه غيكون معنا بابا. وفي داك النهار كان عندي لاصال، كنت كنتريني ملي كنت صغيره، كنت كنتريني شوطوكان اللي هو كاراتي. كان عزيز عليا بزاف واحد الدرجه ما تصوروهاش. كنت كنتريني كنقاتل كنحارب.
كنت باغا نوصل. هذاك النهار قبل ما نمشي مشيت عند بابا، سلمت عليه. ما كنتش كنتخيل انه اخر مره غنسلم على بابا. مور ما ساليت الهضره مع بابا مشيت لاصال كنجري فرحانه. مشى معايا ولد خالتي، ديك الساعه كنقضي في اللاج. مشى معايا وصلني، رجع هو للدار، انا شفتو من مشى. ترينيت ميم با 30 مينوت من بعد شفت ولد خالتي كيدق، بقى كيدق في الباب. وانايا كنت مع ديك الساعه كنت خايفه من البروفيل يزكى لي يقول لي كيجيب شي لافامي ولا شي لعبه. انايا عطيته بالظهر باش ما نشوفوش ولا شي لعبه. من بعد بقى كيدق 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 حتى شي واحد ما رد عليه، حيت نتوما عارفين الجو نتاع لونطريمون كيفاش كيكون داير الزقا والموسيقى وكلش. صافي من بعد ودخلتي تنرفا بزاف حيت بابا كان كيموت ديك الساعه. حل الباب وقال لي نادا جري باباك مات. ديك الساعه عقلي حبس، حسيت بركبيه فشلو، الدنيا دارت بيا بلا ما نحس. خرجت بالحفا بلا نعايل بلا والو، مشيت كنجري، ما انتبهت للطريق، ما ديتها في حتى شي واحد، ما شفت لا مشيت ديريكت للدار. من مشيت لقيت عندنا بزاف ديال الناس. انا باقي ما طاحش عندي ديك الفكره بانه بابا مات، حيتاش قلت راه عاد ولا مرض ولا زاد عليه الحال ولا داوه للسبيطار. ملي دخلت لقيتو هو ناعس وكاع خواتاتي دايرين به. بابا مات. شو واحد الاحساس رانا واخا نعيا من وصفه لكم، ما عمر شي واحد ما عاشوش غيحس به. ديك الساعه كنت عاد صغيره، بكيت شويه وسهرت، كنت كنتلاها مع البزاوز، كنت كنلعب. ولكن مور ما حسيت انه فريمون بابا مات، مورا كل واحد مشى لدارو، كل واحد عزا ومشى العزا كمل، بقيت غير انا وخوشي وماما. الدنيا دارت بيا، الحياه سماتت والله القسم. عارفه حتى شي واحد ما غادي يحس هاد الشيء من غير اللي عاشوا، سواء من الام سواء من الاب، هما اللي غادي يقدوا يقافعوا عليك على اي حاجه في هاد الدنيا. تهلاو فيهم. انا ما درت هاد لا فيديو باش تشفقوا عليا ولا، الحمد لله قاده براسي وحتى حاجه ما نقصاني. درت هاد لا فيديو غير باش حتى شي واحد ما يزيد يسولني، وحتى شي واحد ما يبقى عليا واش بصح باباك مات، واش بصح انا دابا باباك مات، علاش انا ما كتبينيش باباك. حاجه الوحيده اللي كان نوصيكم عليها انه تهلاو في باباكم كيف ما بغى يكون معكم، سواء قاصح سواء ماشي قاصح، سواء صعيب سواء ماشي صعيب. راه واخا دير اللي دير راه ما غاديش يدوزك وما غاديش يفوتك، حيت راك ولدو وكبتو. سواء تهلاو في ماماكم وفي باباكم. نتمنى يعجبكم لا فيديو، وما تنساوش راه قلت لكم 100 مره ما درتش هاد لا فيديو باش تشفقوا عليا. واللي تاثر يسمح لي، انا حاولت باش ما نبكيش، والحمد لله ما بكيتش. كنشكركم بزاف، وما تنساوش اللي عجبو الفيديو يخلي شي حاجه في كومونتير، وما تنساوش لي لايك، وشكرا. سلامه. سلام، سميتي عصام، وحتى انا حسيت نفس الاحساس اللي حسيته ندى. مصدقت بزاف حيت ملي كنت صغير وانا كنقول ربي بغى. علاش حياتي دايره هكا؟ علاش انا ماشي بحال كاع الدراري الصغار اللي ديما معاهم ماماهم؟ وهذا الاحساس ما غيحس به غير اللي مجربه، وربي سبحانه. واخا تشوفونا ديما ضاحكين ديما ناشطين، راه ما عارفين شنو كاين في القلوب ديال الناس اخرين. من كنت صغير وانا كنتعذب حيت عارف سيدي ربي غيبقى ديما معايا. والله يرحمك الوالده، والله يرحم جميع اموات المسلمين، وتهلاو في الوالدين حيت هما قلب الحياه. ودوك الناس اللي كيكرهونا احترمونا، حيت الحلم ديالنا هما نكونوا بحالكم وسط والديكم.